هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا الخير بك. عليكم حبيباتي، خياتي، عسلامتكم. مرحبا بكم معايا اليوم. ان شاء الله راح نديرو كيف كيف مع بعضنا الطاجين الرخام اللي قالوا لي ما درتيهولناش العام اللي فات. بناتي، ماما ما طيبتيهولناش العام اللي فات، اليوم قالوا لك ديريه لنا. نبداو بسم الله بالمقادير، en même temps نخدمو. نبداو بسم الله بالزيت. هاكو تشوفوا بنتي راهي تضحك عليا، قالت لي ماما وين على بالك تقولي لهم كامل لازم يديروا طاجين الرخام؟ non، انا حبيت نقصد معناتها يشوفوه معايا، واللي حبت تجربو ان شاء الله تجربوه. هنايا عندي شوية زيت وشوية سمن، ها هي تقولك غير بالعقل، ما تحبش تقربيع هدايا، بصح الله غالب محتم هكذا. وانا خياتي عندي شوية تاع طريف صغيور تاع دجاج، même اللحم ماشي يعني كبار، درتهم صغيورين، ما عندهاش دير غير الدجاج برك هو مصح، هو الاصل تاعو يعني كي نوليو للصح هو الاصل تاعو باللحم، ما يجيش بالدجاج هكذا. دوكا عندنا نديرو الله غالب على حسب المقدور. دوكا الدجاج راه طالع في السما، معليش ربي يكون في العون. خلاص هكذا نخليوه ها هي هكذايا بصله. انا نقطعها بيديا كيما تعرفوا، صدقوني غير كي تقطعوا بلا بالوسم وهذيك la lame تاع ال hachoir، والله غير الماكلة تريح ما تعجبش. mais كي ديريها باليد تجي الماكلة بنينه، même كي تكوني تقلي فيها ولا طيب الماكلة، هذاك الطاجين يعود يطيب يريح ما شاء الله. هنا نديرو شوية تاع الملح هكذا، نزيدو لها شوية فلفل كحل ولا فلفل ابيض اللي عندها. وهنا عندي عود تاع قرفه، ها هو مقسوم على زوج صغير يعني ماهوش كبير. اللي ما عندهاش عود تقدر دير la poudre، شنو ما تكثرش باش ما تكحلش المرقه تاعها، باش la sauce تجينا شابه. ونجيو لهنا خياتي دوكا نمرقو بالماء سخون هكذا. هنا بعد ما غلى الماء نديرو الحميصه ديالنا ونغطيو عليها ونروحو نديرو نوجدو les boulettes تاعنا. وهنا خياتي جينا les boules تاع الرخام ديالنا. هنا عندي la viande hachée، واللي دارت بالدجاج دير كلش دجاج، دير الدجاج haché سترت ولا ترحيه هكذا. نزيدو له شوية تاع بصل، هكذا، ونزيدو له شوية تاع la chapelure. la chapelure ما كانوش يديروها لها، حنا نديروها دوكا غير باش نزيدو نزكيو به هذاك الحب هكا. نديرو شوية ملح ما نكثروش، هكذا، شوية فلفل كحل، كيما درنا في la sauce bien sûr، les sauces blanches معروفين. وهنا ندير شوية قرفه مرحيه، ما ننساوش نديرو مغرفه صغيرة تاع السمن هكذايا باش يجينا اللحم تاعنا طري، ما يجيش يابس، ما يجيش ناشف. بسم الله. نديرو حبه الاولى تاع ولاد الدجاج ونشوفو الا لمها لنا ولا لا، لا نزيدو. هنا لازم نخلطو بيدينا باش ندخلو كلش في بعضو. وهنا راني زدت درت كسرت حبيبه ولاد الدجاج وخلطتها، وندير غير بشوية باش ما نديرهاش complet parce que sinon تجرى ليه، وهي ما لازمش تجي تاني محكومة شوية sinon ما تمشي لكمش. هكذا اي مليحة. هذه نحطها بجيه ونروح نجيب ولاد الدجاج تاعي اللي كنت غليته وقشرته. وهنا خياتي جبت عندي la chapelure، حبينا باش تجي شوية croustillant، وما زعما كنديروها بلا farine ولا بلا مايزينا ترمديهم فيهم. انا درت la chapelure اليوم باش غير تجينا croustillante شوية. هاي نحكمو هكا une boule تاع هذاك la viande hachée، نحلوها هكا في كف اليد ونحطو الاخر ديالنا البيضة ديالنا. ونقعدو نجبدو فيها من ومن، sinon نزيدو لها هكا الا شفناها ما كفاتش نزيدو لها من الفوق، ما فيها باس. هكا هكا، وبلاصه اللي نلقاوها مازال تبان لنا هذيك الحبة تاع ولاد الدجاج نكوروها فيها، نزيدو ندنيوها ونغلقوها. نغمدوها كامل في la chapelure، نوجدوهم كامل هكا. من بعد نجيبو المقله تاعنا ونقليوهم هكذا، ما نخلوهاش حتى دير le plat هذاك. انا déjà وحده هذه لنا هاي دارت ال plat تاعها بلا ما ضوطها. هاي دوك انا خياتي نديرهم كامل ونعاود نرجع لكم. هنا خياتي بعد ما قابلتنا هذوك الحمات تاعنا نديرو هنايا هاد les boules تاع ولاد الدجاج تاع الرخام هكذا. وهذه درتها بال poulet haché bien sûr، على بالكم اللي عندي اللي ما ياكليش اللحم. هاوليك خياتي دوك نزيدو له واحد 10 minutes هكذاك برك ونطفيو عليه، parce que déjà راهو طايب نص طياب هذاك اللحم وولاد الدجاج مغليين، يعني c'est bon. وهنا خياتي بعد ما وجد الطاجين الرخام تاعنا هاي ليك قسمنا كل حبه ولاد الدجاج على زوج. تقدروا même ديروا تقسموا الحبة en 4 وتروليو عليها اللحم باش تقتصدوا شوية اللي يكون دار عائلة وغاشي. وهنا رشيت عليها المعدنوس. نتمنى خياتي هذا الطبق يعجبكم وتسيوه. دوك ما قاعد لي غير نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم وصحة فطوركم.